النهار الاول انا كي جيت لوسما لي بروميير ديسكوسيون اللي كان عندي مع الاداره c'était de construire une équipe sur le moyen terme. Moyen terme, c'est 3 ans minimum. صح 3 سنوات. موين قلتها للاداره على ليبوك قلت لهم moi je suis pas un magicien ما نجمش نجي انا باش تجيب ان ستاف اسكو يصدق tout de suite اسكو ما يصدقش mais sur le recrutement la preuve est que au bout de 3 ans on a pratiquement 70% de l'effectif c'est le même عندك une stabilité de l'effectif عندك une stabilité بصح انا المشكل درك نهضروا بكل صراحه انا كي جيت بنيه صافيه باش نخدم وجيت باش نريح انا باش نخدم المشكل تاعي لقيته في شخص او شخصين في الاداره ما تشوفش باللي بالك خلي ما تشوفش الشخصين اللي درت فيهم الثقه هما اللي لا شوف باش من هذه باسكو درك عم بالي كيف درك حتى الانصار تاع لوسما احنا ما حناش هنا باش نديروا مشاكل ولا لا وحتى باش ان شاء الله الانصار يلقاو بعضهم يديروا اليد في اليد باسكو فريق واحد والانصار دائما وراء ديغيغ لوسما درك لازم هذا الناس انا اللي داروا لي مشاكل درك ما بقاوش ils sont plus au club على كل حال et ils ont pas la notion تاع le projet notion de projet نبنيو un club qu'on a sur le centre de formation sur le développement تاع les joueurs كانوا عندنا دي جوار كيما عثماني كيما ايت الحاج كيما بالعيد كي جا كان في عمره 19 سنه كيما عليلات عاودنا له الكونترا تاعو درك كي تجي انت او ديبار ما تعرفش لو شامبيونا وي ما تعرفش كاين ناس قالت لك عن طريق يجي ما يعرفش الشامبيونا صح لازم لك وقت صح لازم لي مينيموم ما قولش انا خلي لي 5 سنين ما قولش انا ماذا بيا كنت نريح في لوسما ولا الانصار يقول لك وي باسكو شارع الكلوب انا ما شارعتش الكلوب انا الشخصيه تاعي اللي خلتني ندير لا كارير اللي درتها سي باسكو تربيت هك والطريقه اللي تنحيت بها قصدك طريقه الصوفيه كيفاه مهينه ولا كيف مهينه لغه مهينه هذه كي الطريقه اللي قاستني